انت شفتي تخرص فيا. تبيع خير وخير. لو كنت شفتي تخرص فيا ما أتي. اسمع يا خيرة تتكلم سماوي كايف في بلدان. السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم ان شاء الله هذا العيد هذا بالصحة والسلامة ان شاء الله، وبالهنا وطولة العمر، ويتقبل منا الله الصيام والقيام ديالنا ان شاء الله، وصالح الاعمال لينا وليكم ان شاء الله ولجميع المسلمين. يا سيدي ربي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كنغبر عليكم ولكن دائما كنجيكم ان شاء الله بالجديد. الناس اللي طلبوني على الزواقات ديال الملاح الخاصة باللبس، فانا حاولت في هذا الفيديو هذا نعطيكم زواقات جديدة، واللي بغات شي حاجة ما عليها غير تسكريني وتصيفط ليا في الواتساب. هذا الرقم هذا كما تنقول لكم دائما البنات راه خدام واتساب وخدام appel. مرحبا والف مرحبا. موديلات اللي هما زويونين، الناس العشاق يعني الملاح في التفاصيل les boléros، فهاد الملحف هذا راه ليك. هنايا حاولت نعطيكم واحد التشكيلة ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال الملحفه ديال اللبس، بما فيها البنات السندل، بما فيها بديل الطنطان، بما فيها بيرتورس، بما فيها البنات الكاز التركي، بما فيها يعني الصيني. حاولت ما امكن نعطيكم واحد التشكيلة اللي هي زوينة البنات، surtout هذا البديل هذا اللي كتشوفوه دابا حاليا كيتماشى مع les boléros، كيجي assorti، كيلبسوه الناس في المناسبات، كيلبسوه العراضات للسفر، كيجي البنات غزال و classe. اللي بغاتو البنات بالبوليرو ديالو او لا بالكسوه ديالو فراه متوفر، واللي بغى غير الملحفه بوحدها او لا غير الكسوة التحتانيه بوحدها فحتى هي متوفرة. المهم بالنسبة لهاد الملاحف هادو راهم مغايرين ومختلفين بزاف تماما على الملاحف اللي معروفين يعني عند الناس ديال الداخل ديال الفصاله او لا داك الغاز الغليظ اللي كنقولوا حنايا ديال الفصاله، وفي نفس الوقت ديال اللبس. يعني هذا راه ما يمكنش ديري به مثلا بيجاما او لا شي حاجة، وانما هذا كيجي هماوي وكيجي classe غير ديال اللبسه ديال الخروج، كيجي انيق. يعني راه من الثقافة الصحراوية انهم تيخرجوا بهذا الزي الصحراوي وتيحضروا به الحفلات ديالهم، وشي حاجة اللي قلت لكم اللي هي زوينة وهمويه. واللوينات خلاص راه ما نهضروش عليها البنات، راه انتم يعني راه كلشي تبارك الله ما شاء الله كتشوفوه قدام عينيكم. اللوينات اللي هي زاهيه ربيعيه صيفية ما شاء الله، لون كينسك في لون، تشكيله كتنسك في تشكيله. صافي انا حاولت نضرب لكم واحد الطليله خفيفة، وتنقول لكم عواشركم مبروكه، وكنتمنى منكم الدعم والتشجيع باش هكا دائما نبقى نحط لكم الجديد وما نغبرش عليكم. الناس اللي كيبغيو القناة ديالي وكيبغيوني وصلتوا حتى لهنايا، ولا نسيتي كنتي نسيتي داك الصبيع هبطي وديري لي واحد ال like وبارطاجي الفيديو مع الحباب ديالك والصحاب ديالك في المواقع التواصل الاجتماعي. اللي خصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. الارسال راه متوفر لجميع المدن المغربية وحتى خارج المدن، حتى خارج المغرب ان شاء الله. هذا ما كان حبيباتي، نخليكم هنايا وغادي نقول لكم مع السلامة.